عليكم اعزائي التلاميذ، نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. في هذا الفيديو غنشرح لكم 3 فيغور دو ستيل: ميتافور، كومباريزون، بيرسونيفيكاسيون. كنت ديجا شرحتهم اون فرونسي، دابا غنهضر بهم، يعني نخدم معكم شويه بالعربيه باش تفهموا. كاين تلاميذ اللي كيقول لي ما كنفهموا والو اون فرونسي، دونك جو في utiliser quelques expressions en arabe pour que vous puissiez comprendre la tâche. Donc la comparaison، تشبيه. كيفاش تشبيه؟ on va voir. La métaphore نوع من الاستعاره، اي enfin on a personnification هو التشخيص. دونك كومباريزون هي كتشبه جوج الحوايجات كيكونوا عندهم شي حاجه اللي مشتركه بيناتهم. مثلا كنقولوا بول اي فور كوم ان ليون، بول اي فور كوم ان ليون. اذا هذا السيد قوي بحال الليون، الليون هو قوي وهذاك قوي، دونك كاينه واحد العلاقه ديال دونك لو بوين كومان، شنو هي الحاجه المشتركه بيناتهم؟ هي لا فورس، القوه. لو موين هي تو سامبلومون عندنا هنا كوم. لو موين ركزوا لي معايا مزيان في هذه النقطه هذه. لو موين يقدر يكون عندي كوم، يقدر يكون عندي غوسومبل ا، يقدر يكون عندي تيل كو، يقدر يكون عندي اون ديغي على حساب. اوكي، اون ديغي ان شيان، اون ديغي يعني اللي شاف يقول كيشبه لو شيان، اون ديغي ان شيان. اوكي، دونك سي سا لا كومباريزون، كتشبه شي حاجه. مثلا نقولوا سيت شوميز اي بلو كوم لو سيل. Cette chemise ressemble, la couleur de cette chemise ressemble au ciel. يعني اللون ديال هاد الشميز كيشبه للسماء، اللون ديال الازرق. داكور، دونك هذه هي الكومباريزون. بالنسبه للميتافور كنقولوا ميتافور سي اون كومباريزون انكومبليت، هي واحد الكومباريزون ولكن ما مكمولاش، ناقصها. شنو ناقصها؟ يقدر يكون ناقصها الكومباري، ما فيهاش كومباري، ماشي غير الموين، ويقدر يكون فيها ناقصها الموين، الوسيله. مثلا كنقولوا لا في ايت ان جو، الحياه هي واحد اللعب. لا في ايت ان جو كومبلكس، واحد اللعب معقد. اذا شبهت ان الحياه باللاعب ولكن ما كاينش الموين، دونك هذه هي الميتافور. بارفوا تقدر ما يكونش ما كاين حتى الكومباري، داك الشخص اللي شبهته يقدر يكون ما باينش. مثلا ايكوت ما شويت، مثلا شي واحد كيتواصل مع بنته كيقول لها سمعي ما شويت، يعني ما شويت. يعني او فرونسي مثلا الفرنسي كيستعملوا هذا الاسلوب هذا، يعني كيقول لها اسمعي بومتي ولا لا شويت هي البومه. اوكي، الوغ راه شبه البنت، شبهها بلا شويت. دونك انا راه كاين واحد التشبيه ولكن ما كاينش الكومباري، ما باينش ديريكتومون، وما كاينش لو موين، دونك هذه كتسمى ميتافور. ميتافور. ايكوت ما فلور، فيان ما فلور. شي واحد كيهضر كيقول لك فيان ما فلور، شي اب كيهضر مع بنته كيقول لك فيان ما فلور. دونك هنا راه عندي ميتافور، راه شبهها بلا فلور ولكن ما كاينش داك الموين كوم ولا غوسومبلي او لا تيل كو. دونك هذه هي الميتافور، هذا هو الفرق ما بين الميتافور والكومباريزون بكل بساطه. بقى لينا troisième figure de style هو لا بيرسونيفيكاسيون. سي كوا لا بيرسونيفيكاسيون اللي مشينا للتعريف ديالها؟ يقول لك سي دو في دو دوني ان كاركتير هيومان ا ان انيمال و ان اوبجي. شي حاجه خاصه، الكاركتير هيومان هي واحد الصفه خاصه بالانسان كتعطيها لواحد لوبجي ولا واحد الحيوان. ديك الصفه كتجيبها خاصه بالانسان. مثلا الابتسامه خاصه بالانسان كتعطيها للحيوان ولا كتعطيها للوبجي. مثلا غادي نقول لو سيل غي، السماء تبتسم. واش السماء كتضحك؟ ما كتضحكش. دونك الابتسامه هي خاصه بالانسان، انا عطيتها لهذا الشيء اللي هو السماء. دونك هنا عندي لا بيرسونيفيكاسيون، هي كتشخص. مثلا غادي نقولوا لو سوليي مو ريغارد، يعني الشمس تنتبه الي. واش الشمس كتشوف؟ دونك الشوفان لو فيت دو ريغاردي خاص بالانسان. دونك هنا عندي لا بيرسونيفيكاسيون. دونك هذا هو الدرس ديالنا بكل اختصار بكل بساطه، يعني فيديو ما فيهش حتى 5 دقائق. فهمتي الفرق ما بين comparaison, métaphore et personnification. Donc je vais donner un résumé général de ces trois notions, trois figures de style qui se basent essentiellement sur la comparaison, sur l'analogie plutôt, l'analogie et la ressemblance. Donc comparaison, c'est le fait de rassembler, de regrouper deux éléments qui partagent quelque chose de commun. Donc on a comparé, comparons, moyen de comparaison et le point commun. On a aussi métaphore, c'est une comparaison incomplète lorsqu'il n'y a pas de comparé ou de moyen. On a enfin une personnification, c'est le fait de personnifier, c'est le fait de donner un caractère humain spécial à l'être humain, à un animal ou à un objet. Donc voilà, d'une façon générale, les trois figures de style mis en évidence, les trois figures de style dont vous aurez besoin au niveau de l'examen régional, surtout les élèves de première année du bac. Donc نهار الامتحان مثلا شنو كيعطيو؟ كيعطيوك مثلا une phrase، مثلا يقول لك le ciel pleure، السماء تبكي. يعطيوك ثلاثه الاختيارات، يقول لك اسكو عندي هنا واش عندي كومباريزون، واش عندي ميتافور، واش عندي بيرسونيفيكاسيون. شنو غتختار؟ انا عندي بيرسونيفيكاسيون، تشخيص. دونك هذا هو ما يخص يعني لي فيغور دو ستيل اللي كيتبناو على التشبيه. فيديو اللي من قبل كنت هضرت لكم على لوبوزيسيون بزاف، يعني دخلوا لا فيديو لا شين ديالي
غتلقاو واحد بلاي ليست وغتمشيو للدروس ديال الاولى بكالوريا، هنا غتلقاو هاد الدروس هادو. وصلنا للنهايه ديال الفيديو، نتمنى لكم التوفيق والى اللقاء.